Alors bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. Donc la vidéo elle sera consacrée à un deuxième exercice, l'amortissement linéaire. Donc à la barakatillah, نقراو l'énoncé. Soit un camion acquis le 2-10-2019 pour un montant hors taxe de 300 000 dirhams. La durée de vie de ce bien est estimée à 5 ans, amortissement linéaire. Le travail à faire, présenter le plan d'amortissement de cette immobilisation. Donc, كيف ما قلنا le réflexe اللي خاص يكون عندكم سي كو ملي تقراو لينونسي خرجوا لي زيليمون دو كالكول لي زيليمون اللي غتحتاجوهم باش انكم تجاوبوا على هاد ليكزرسيس. دونك اول حاجه سوا ان كاميون. دونك هنا كنحبس وتنقول عندي كاميون. كاميون اشنا هو سي اون immobilisation corporelle. Très bien. Acquis le 2-10-2019. عاوتاني هنا نحبس. شنو عندي هنا سي لا دات دونطري فوقاش تخلي هاد ليموبيليزا فوقاش دخلت هاد ليموبيليزاسيون لو بيلون ديالي. دونك جوج في شهر 10 في 2019. دونك دخلت لي وسط العام ماشي في البداية العام. دونك هادي سي لا بروميير ريمارك اللي هي مهمه. بور ان مونطون اور تاكس دو 300 000 درهم يعني لا فالور دونطري او لا فالور دوريجين هي 300 الف الدرهم. Ensuite, la durée de vie de ce bien est estimée à 5 ans. يعني durée de vie هي 5 سنين. مزيان. Donc, عندي la durée de vie شنو بقى ليا نحسب لو تو d'amortissement constant او لو تو d'amortissement linéaire حيت ما معطاش ليا وغادي نحتاجو. Donc, la formule كتقول لي بلي لو تو d'amortissement constant كيساوي ليا 100 مقسومة على لا durée de vie. Donc كنعوض هو 100 مقسومة على 5 هي 20%. Très bien. Donc d'abord عندي les éléments اللي غنحتاج. On passe la présentation ديال le plan d'amortissement linéaire. Alors بالنسبة le plan d'amortissement اشنو كنديرو عارفين les éléments اللي bien sûr خاص يكونوا في le tableau. خاص يكونوا les années, la valeur d'entrée, l'annuité, le cumul d'amortissement et la VNA. Donc pour les années شحال la durée de vie de هاد l'immobilisation 5 سنين يعني غتعيش ليا 5 سنين. فوالا. الوغ واحد لا بتيت بريسيزيون فاش كنجي للعام الاول اللي انايا شريتها فيه شريتها في 2019 فوقاش في شهر 10 يعني في وسط العام واش خدمت ليا 12 شهر لا علاش حيت انا شريتها في وسط العام. دونك شحال خدمت لي في 2019 خدمت لي شهر 10 شهر 11 شهر 12 خدمت لي 3 شهور كاينه ولا ما كايناش. دونك في 2019 يلا خدمت ليا 3 شهور. دونك سواء كنحسب هكا شهر 10 شهر 11 شهر 12 اولا كندير توجور 12 كنقص منها لو موا اللي دخلت فيه اللي هو 10 وكنزيد ليه واحد كتعطيني 3 موا. فوالا. دونك في 2019 يلا خدمت ليا 3 موا. مزيان. دونك في 2020 12 شهر 2021 12 شهر 2022 12 شهر 2023 12 شهر. شحال لحد الان وصلت من الليل ديال لي ثاني وصلت ل5 ديال الليلين. واش غنقولوا باللي صافي كملت 5 سنين؟ لا حيت في 2019 خدمت لي غير 3 شهور. شحال بقى ليها باش تكمل عام من 3 شهور؟ بقى ليا 9 شهور. دونك خاصني نزيد واحد اللاين اخرى اللي هي ديال 2024 اللي باقا غتخدم ليا فيها 9 شهور باش هنا كتسمى كملات 5 سنين ديالها. دونك دابا يكون عندي 6 ديال الليلين. الوغ ندوزو لي كالكول. لا فالور دونطري هي 300 000 دونك غتبقى 300 000 بور لانويتي. شنو كتقول لينا لا فورمول؟ كتقول لينا بلي لانويتي كتساوي ليا لا فالور دونطري فوا لو تو d'amortissement constant fois m sur 12 يعني لو طون دوزاج شحال خدمت بها في داك العام. انا في 2019 شحال خدمت لي 3 شهور حيت ما شريتها حتى شهر 10 خدمت لي شهر 10 شهر 11 شهر 12 دونك 3 موا. دونك لا فورمول ديال لانويتي تساوي لي 300 000 فوا 20% في 3 على 12 غادي تعطيني 15 000. تري بيان. لو كومول دامورتيسمون اللي هو لا سوم ديال لي زانويتي يكون كيساوي ليا 15 000. علاش؟ حيتاش لحد الان عندي انويتي وحده راه يلاه العام الاول 2019. دونك هذيك لانويتي اللي عندي في 2019 غنهزها وغنحطها في لو كومول دامورتيسمون. تري بيان. Pour la VNA, c'est la valeur d'entrée moins le cumul d'amortissement. Donc c'est 300 000 moins 15 000 كتعطيني 285 000. Très très bien. ندوزو للعام الثاني 2020. شنو خدمت ليا فيه؟ خدمت لي فيه 12 شهر. العام كامل وهي خدامه عندي ما خرجتها ما عطيتها دونك خدمت لي العام كامل 12 موا. دونك on applique la formule. Donc l'annuité غتساوي ليا 300 000 fois 20%
fois 12 sur 12 دونك هي 60000. نمشيو لو كومول d'amortissement. لو كومول d'amortissement اشنو غيساوي ليا؟ سي لا سوم دي زانويتي. لحد الان شحال عندي من انويتي؟ عندي جوج، دونك سي 15000 زائد 60000 هي 75000. اولا شنو لا فورمول كتقول؟ كناخذ لو كومول d'amortissement ديال العام اللي قبل حيت هو جمع كاع لي زانويتي اللي قبل، وكنزيد ليه لانويتي الجديده اللي عاد حسبت ديال العام الجديد ديال 2020 في هذا لو كا. دونك كنزيد ليه 60000 كيعطيني 75000. لا في ان ا لا ميم فورمول، سي لا فالور دونطري موان لو كومول d'amortissement او ما يسمى ب l'amortissement cumulé. دونك سي 300000 ناقص 75000 كتعطيني 225000. ندوزو ل 2021. دونك 2021 2022 و 2023 بحالهم بحال 2020 في لو كالكول ديال لانويتي، خدموا ليا كلهم 12 شهر في العام. دونك لا ميم شوز غتكون لا فورمول ديال لانويتي هي لا فالور دونطري اللي هي 300000 فوا لو تو دامورتيسمون كونستون هي 20% فوا ام سور 12 شحال خدمت ليا من شهر في داك العام، 12 على 12 اللي هي 1. دونك لانويتي تساوي 60000. لو كومول d'amortissement كيف ما تنقولوا دائما كناخذ لو كومول d'amortissement د العام اللي قبل كنزيد ليه لانويتي الجديده. نشوفوا ليكزامبل ديال 2021. لو كومول d'amortissement د العام اللي قبل شحال؟ 75000. شحال لانويتي د هذا العام؟ 60000. دونك كنزيدها كتعطيني 135. باغي بالنسبه ل 2022 شحال لو كومول d'amortissement ديال 105 ديال العام اللي فات؟ هي 135000. نزيد ليها لانويتي جديده اللي عاد حسبت هي 60000. شحال تعطيني؟ 195000. الوغ هي باش نشرح لكم مزيان ناخذوا لا لين ديال 2022 بالنسبه لو كومول d'amortissement باش تفهموا شنو قلنا. لو كومول d'amortissement كيجمع ليا كاع لي زانويتي من نهار دخلت ليا لي موبيليزاسيون، من نهار بديت نطبق عليها لامورتيسمون حتى العام اللي انايا كاين فيه، العام اللي بغيت نحسب ليه لو كومول ديالو. انايا فاش من عام كاينه في 2022. دونك كنمشي لكاع دوك لي زانويتي وكنجمعهم، كناخذوا لانويتي د العام الاول اللي هي 15000، العام الثاني 60000، العام الثالث 60000، والعام الجديد 60000 كتعطيني 195000. مزيانه حتى لدابا فاهمين. ولكن الا كانوا عندي بزاف ديال الاعوام ما عرفتش ايموبيليزاسيون في العمر ديالها مثلا 15 عام ولا في العام 14، واش غادي نمشيو نجمع كاع دوك الشيء نبقى كنجمع وحده بوحده من الاول نعاود من الاول وانا غادي انويتي باغ انويتي باغ انويتي غنضيع الوقت. سي كوريكت سيرت سي كوريكت مي سا فا بروندر دو طون. كاينه واحد لا ميثود اللي حسن اما هي ندوزو لا كولون ديال لو كومول d'amortissement. لو كومول d'amortissement اش كيدير؟ كيجمع لي زانويتي. دونك لوجيكمون بارلون الا مشيت لو كومول d'amortissement ديال 2022 اشنو غنلقى فيه؟ غنلقى فيه لا سوم ديال كاع لي زانويتي من نهار تشرات حتى ل 2022. يعني شنو باقا ناقصاني في 2023 في لو كومول ديالها؟ ناقصاني غير لانويتي ديال 2023. داكشي باش ناخذ لو كومول ديال العام اللي قبل اللي هو في هذه الحاله 2022 195000، نزيد ليه لانويتي الجديده اللي هي 60000 غتعطيني 255000. دونك كوم سا هكايا حسن صافا. هاد لا ميثود ما كتاخذش الوقت بزاف وحتى هي الي كوريكت. دونك دائما بغي نحسب لو كومول d'amortissement ديال العام ديال لاني ان كناخذ لو كومول d'amortissement ديال لاني ان موان 1 ديال لاني اللي قبل منها وكنزيد ليها لانويتي ديال لاني ان سيتاتير لانويتي اللي عاد حسبت. فوالا وهذاك الشيء كيعطيني لو كومول d'amortissement. دونك بارفي. دونك بالنسبه لا في ان ا راه باينه لا فورمول ديالها سي لا فالور دونطري موان لو كومول. تري بيان. نجيو لاخر عام 2024 نحسبوا لانويتي حتى هو لا ميم فورمول بيان سور لا فالور دونطري فوا لو تو d'amortissement كونستون فوا ام سور 12. غير هو ام سور 12 شحال غتخدم ليا في 2024؟ غتخدم ليا غير 9 شهور. يعني غادي ندير فوا 9 sur 12. لا فورمول غتكون هي 300000 فوا 20% فوا 9 sur 12 كتعطيني 45000. دونك لانويتي سي 45000. فاش كنبغي نحسب لو كومول d'amortissement د 2024 كناخذ لو كومول d'amortissement د 2023 كنزيد ليه لانويتي ديال 2024
دونك هي 255,000 زائد 45,000 كتعطيني 300,000. بارفي. لا في ان ا عاوتاني سي لا فالور دونطري موان لو كومول دامورتيسمون، يعني 300,000 ناقص 300,000 كتعطيني زيرو. الوغ شنو كنلاحظوا بلي صافي في اخر عام ديالها ولات لا في ان ا كتساوي ليا زيرو، او لو كومول دامورتيسمون بيان سور كيساوي ليا لا فالور دونطري. من هنايا كنقول مع راسي بلي لو بلان دامورتيسمون ديالي صحيح، حيتاش في الاخر ديال العام ديالها خرج لي داكشي اللي خاصو يخرج، حيتاش اخر عام صافي راه كتولي لي موبيليزاسيون توتالمون امورتي. صافي خاص لا في ان ا تكون زيرو، ويعنيتها بلي خاص لا فالور دونطري تكون كتساوي ليا لو كومول دامورتيسمون في هذاك العام. كنعاود نقول الا ما لقيتش هذا الشيء معنيتها بلي راني غلطت في شي حاجه وخاصني ندير اون بتيت ريفيزيون في لو بلان ديالي. Donc j'espère تكونوا فهمتوا مزيان. Si vous avez des questions ou là des remarques, merci de les laisser en commentaire.